المرة هذه عملت برغل بالحم العلوش على الطريقة الزمنية التونسية. الوصفة هذه كانوا جدودنا يعملوها، وكالعادة المطبخ التونسي غني وثري جدا. ديما في وصفات كيما هذه نطيبوا الحمص. قبل كل شيء غسلت 650 جرام برغل، حطيت كيلو لحم علوش، 2 كعبات طماطم قسيتهم، 2 مغارف مكومين طماطم معجونة، شترة مغرفة ماكلة كركم، مغرفة تابل، شوية زيت فلفل اكحل، مغرفة مكومة ثوم يعني 2 روس ثوم، شترة مغرفة فلفل احمر، فنجان كبير زيت زيتون، شوية بصل. نحط كل شيء في الطنجرة ونمرق بالماء السخون، ونحط البرغل باش يفور. البرغل يلزمك تفوروا 3 توفيرات. هذه اخر توفيرة، الثالثة. في التوفيرة الثالثة حطيت في المرق 2 كعبات بطاطا قسيتهم. تخلي البطاطا تطيب مع اللحم، في نفس الوقت تبل البرغل باش يطيب بالباهي، وفي نفس الوقت تقلي الفلفل الأخضر. بعد ما طاب كل شيء وسقاه ولا خاثر نوعا ما، توا نحط السقاه في البرغل ونحرك. وعلى فكرة الحمص نسيت ما قلت لكمش، الحمص بعد ما طاب حطيته في سقاه اللحم باش زاد طاب مع اللحم. وتوا نحط المكونات الكل على البرغل، ونحط البطاطا، ونحط شوية حمص في الوسط، وزينت بالقرون الفلفل اللي قليتهم. تنجم زادة في عوض تحط الحمص في الوصفة هذه، تنجم تحط جلبانة، وصحة وبشفاء.